كيتهلا في راسو، كيدير sport، مهلي في راسو وعنده شخصية قوية بزاف. والثاني سميتو بدر. بدر هو ولد السي عبد النبي صاحب السي حسن، واللي بجوج بهم شركاء. هو l'intime ديال علاء، صحاب بزاف بزاف بزاف. واخا هما بجوج بهم مبدلين في العقلية ومبدلين في شخصيتهم، علاء شخصيته قوية وقبيح وبدر حنين بزاف. دخلوا عندها، جبد علاء 3000 درهم وواحد الشيك ويقول لها: هاكي هادو الفلوس، غادي تاخديهم وغادي تمشي في حالك. ساره بقات كتشوف فيه داخت، كتقول ليه: شنو؟ انا راني خدامه هنا، وشكون انت اصلا اللي تقولي سيري بحالك؟ انا كنعرف السي حسن، يجي السي حسن ديك الساعة تمشي بحالك. قال لها: السي حسن مات وانا ولدو وهادشي كامل غادي يتباع، donc هاكي هزي فلوسك وسيري، الله يسهل عليك.